يلا عيني، بلكي تلموا لي الكروه. حجيه. هاي خابر. رحم الوالدة، كان استحي بضاعة الكروه مالتي، فما بدي تفضحين. اذا عندك بس دفعي لي الكروه وانا انطيك اياه. يا خطيه، ضاع كروتك، بس تاتب كان انا ادفعها. لا خطيه خطيه، سايقني خطيه، ها ضاعت كروتك، هاي كروتك، دفعتها كروتك. اي. ويانا الحجية صارت ترند على برامج التواصل الاجتماعي، ساعدت الولد ودفعت كروته بالكي. تفضل حجية. اي والله خطيه، الولد ضاعت كروته، ولو ما انا كان بسطه السايق، ويكسر الخاطر النغفه مالته تجري ويبكي، يعني الله لا يراكم ذاك الموقف. ونستقبل هسه الولد ساعدته الحجية. تفضل حبيبي منصور. انا بس اريد اقول شغله، حجية الله لا يوفقك وساعد السوداء اللي لقيتك بيها بالسيارة، ولو باصتنا السايق ولا هاي الفضيحة مالتك. الله لا يوفقك يا حجية. نقطع الاتصال.